قال لك اخويا هات تبريحه من عند اللي ما عندها سميه وتكنا بنت فاميليا وبها سبع وامها البيه، والا ما خدتش الكذب اخويا محياوي الذهبيه. راها تقول لكم في خاطر الطاس والبابور الغطاس والزويجه والقرطاس، في خاطر اللي يقرا المات واللي يلبس يفس عند الخياط. قال لك اخويا في خاطر القر والطفايه، في خاطر السحره وترفايه، في خاطر الاسره العلويه والرايه المغربيه، في خاطر القياده والبشويه، في خاطر البوليس والجدربيه مخزن سيدنا. قال لك يا سيدي وفي خاطر الهي والهيهات، وفي خاطر اللي بغى يدي ولا يجري يدي من العربيات وما بنات اليوم تبعهم غير حبسوا البروسيات. قال لك في خاطر الحيط تبعوا الجير والغايته تبعها البندير، وبنات اليوم كيبغيو غير سهر الليل. قال لك اخويا في خاطر تل وتليتل، وفي خاطر البنت اللي جايه تختل تهز قدب وتحط قدب وتخلي القلوب تجري بالدم. قال لك هذه في خاطر ليلي ومتليلي، وفي خاطر الخوخ يمين ديتيلي، وفي خاطر بنادم متزين غير شمايته يتيلي، في خاطر قال لك اخويا الزغرات تاتي لا قعدوا المال وصحاو ربي يخلف. قال لك وفي خاطر قال لك والمرجوع علاش نقاري يا ما في الليل، وعلاش نقاري يا ما في الليل ماشي دواري وجابني الخليل، وعلاش نقاري يا ما في الليل ماشي دواري وجابني الحبيب. الحجرة الأولى فاتكي العجاج، الحجرة جا وجاهر نسيت الدجاج، صحابي هربوني ما لقيت رفيق، الركبة فاشية وهي الحبيب، تبعوني بزقة والحجر تانيه، وعلاش نقاري يا ما في الليل ماشي دواري وجابني رخلي، ماشي دواري وكل يوم نجيه، ربعة خرجوني ما عرفت منين، الغدرة وارا غير طرف العين، الحجرة تكلمت ما عرفت منين، الباب تلاطت طرف البريز، لوطوم سلفا غير ديال الناس، قالوا فرنسا جابها عباس، وعلاش نقاري يا ما في الليل ماشي دواري وجابني رخلي.